نصحكم نكملوا داك ليكزارسيس اللي كنا بديناه اللي هو هذا. كنا خدامين في ليكزارسيس 2. مزيان، كنا خدمنا لي 4 بروميير فورمول. دابا غادي نكملوا حتى ل10، من 5 حتى ل10 ان شاء الله. مزيان، لا فورمول الخامسة ها هي عاود كتبتها هنايا. مزيان، اش كيقول لك اون غرو في ليكزارسيس؟ كيقول لك شاك فورمول كتشوفها واش سي اون فورمول ولا لا، وإلا كانت فورمول كتعطيهم لا هوتور من بعد ولا لونغور. ما كانش فورمول كتقول لهم سي ني با اون فورمول وصافي تدخل فوق راسك. هادشي اللي كاين. دونك عندك هاد لا فورمول هادي، عندك ا اي هادي بي و ا ايكيفالون ا سي. انت اش كتشوف باش تعرف واش سي اون فورمول ولا لا؟ كتشوف الا كان عندك فيما محلول شي بارونتيز كيكون مسدود، مزيان سي اون فورمول. ما كانش هكاك، عندك شي بارونتيز محلوله وما مسدوداش ولا مسدوده وكاع ما محلوله في الاول، دونك سو ني با اون فورمول. دونك هنايا في هادي عندنا اي بارونتيز هادي محلوله هنا مسدوده هنا، وهادي حال محلوله هنا مسدوده هنا، وكلشي اللي عندي هنا راه لوجيك، يعني ما عنديش شي حاجه اللي لوجيك. دونك سي اون فورمول بروبوزيسيونيل. دونك هادي سي اون فورمول بروبوزيسيونيل. هادي راه بروبوزيسيونيل، راه انعكاس وصافي. سمحوا لي هادشي اللي كاين. دونك دابا غادي نحددو ليها لا لونغور ديالها. مزيان، لا لونغور هو لو نومبر دو سامبول اللي عندي في لا فورمول ديالي من غير لي بارونتيز. ما كنحسبش لي بارونتيز، كنحسب داكشي لي زوطخ سامبول. هذيك هي لا لونغور، هذه هي ابسط حاجه، ما تحسبش لي بارونتيز. دونك عندي هنايا واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة سبعة. دونك عندي 7 ديال لي سامبول اللي كيكونوا لي لا فورمول ديالي. دونك لا لونغور elle vaut 7. ندوز دابا لا هوتور. مزيان، لا هوتور كيخصنا هي عاوتاني نفس ليستوار ديال كتبني لا فورمول ديالك، كتبنيها انطلاقا من لي فاريابل بروبوزيسيونيل اللي عندك. لي فاريابل بروبوزيسيونيل هما شحال من حرف عندك في لا فورمول؟ عندك ا بي و سي. انطلاقا من هاد 3 الحروف كتبني لا فورمول ديالك. هادوك الحروف كتبقى غادي وكتزيد عليهم دي سامبول، كتزيد عليهم دي اي دي او دي زيكيفالونس وكتبني لا فورمول ديالك. دونك انت كتجي شويه لتحت في الورقه ديالك، كتحط لي فاريابل بروبوزيسيونيل اللي عندك ا بي سي 3 الحروف ا بي سي. دونك انطلاقا من هادو غادي نبقى نزيد عليهم دي اي دي او دي زيكيفالونس وغادي نوصل لا فورمول ديالي. ولكن ما عندي الحق نزيد شي تركيبه، نجمع شي حاجه ولا ندير لشي حاجه لا نيغاسيون الا وزدت بواحد ليطاج. مزيان، بحال دابا هنا غادي نحتاج باش نبني لا فورمول ديالي غنحتاج هادشي اللي داخل ديال هاد لا بارونتيز هادي. نحتاج بي او سي. باش نبني بي او سي خصني نزيد عليهم لو سامبول او. امتى غنزيدو في ليطاج سويفون بي او سي. هنا بنيتها. مزيان، وهاد ا هادي غادي خصني نجمع هاد بي او سي نجمعها مع ا. باش نجمعهم بواحد لو اي. باش نقدر نجمع هاد ا هادي مع هادي غادي خصني ديجا نطلع هاد لو ا نطلعها تكون في نفس ليطاج مع هادي، وبالتالي من بعد غادي يولي عندي الحق نجمعهم بواحد لو اي بي او سي. مزيان، دابا ملي جمعتهم بقات ليا سي. سي هي هادي. سي عندي الحق نطلعها حتى لهنا، حيت راه ما كنزيد عليها والو، نطلعها فيما بغيت. عندي سي في السفلي، نقدر نطلعها البروميير ايطاج للدوزيام ايطاج، نطلعها فيما بغيت، او نطلعها حتى للتروازيام دوزيام تروازيام ايطاج. المهم دوزيام ولا تروازيام، المهم كطلع حتى لهنا. من بعد غادي نكومبينيهم، غادي نجمعهم بلو سامبول ايكيفالونس. عندي هادي هادي وعندي سي، نجمعهم بان ايكيفالونس تولي عندي سي ا سي. ندير دابا ليكيفالونس مزيان. دابا غادي نجي نقول لهم هنا، كنقول لهم كنوضح المصحح لي زيطاج اللي خدمت بهم. ليطاج الاولاني السفليه هو اف زيرو، ليطاج الثاني اف ان، حداو كتبداو من اف زيرو، الاخر اف دو، وهذا اف تخوا. دونك هاد تخوا هي لا هوتور ديال لا فورمول ديالنا. دونك لا هوتور ال فو تخوا، هو لو بلو بوتي ان تيل كو لا فورمول راها عندك. مزيان، حيت هاد لا فورمول هادي انا نقدر نزيد نطلعها ليطاج اللي من بعد، نطلع لي زيطاج اللي من بعد عاوتاني. ولكن حنا لا هوتور بحال قلتي نقدر نطلع حتى الاف كاب مثلا، اف كاب، ونجي نطلع هاد لا فورمول هادي نطلعها ما عرفتش غير نطلعها ونحطها باغ اكزومبل. ولكن لا هوتور غتبقى ديما هي اف 3. علاش؟ حيت كيف ما شفنا في لا ديفينيسيون كان مكتوبه في التمرين، لا هوتور هي لو بلو بوتي ان
تيل كو لا فورميل راه عندك في هذاك ليطاج اللي توصلتي لا فورميل قدرتي تكتبها في هذاك ليطاج هو لا هوتور ديالك. مزيان، نتمنى تكونوا فهمتوني. ندوزو دابا لوطخ اكزومبل، ندوزو دابا لا سيزيام. هادي سامبل. سيزيام اش كتقول لك؟ عندنا ا اي بي اي سي. هادي واش سي اون فورمول ولا لا؟ هادي من محلولين لا دي بارونتيز لا مسدودين، دونك سي اون فورمول هادي راه ضاحكه. عاوتاني نقولو سي اون فورمول بروبوزيسيونيل. مزيان، دابا واحد الحاجه اللي كنديتيرمينوها دغيا هي لا لونغور. شحال هنايا عندي؟ هو لو نومبر دو كاركتير ابار لي بارونتيز. هنا ما عنديش اصلا لي بارونتيز، سهله، ها واحد ها جوج ها ثلاثه ها ربعه ها خمسه. دونك لا هوتور هنا في الحالة راه خمسة. دوز لا هوتور إل فو كومبيان. دونك غادي نشوف عاوتاني لو نومبر دو فاريابل بروبوزيسيونيل اللي عندي في لا فورمول. عندي ا، عندي بي، وعندي سي. هادو هما الحروف اللي عندي في لا فورمول بروبوزيسيونيل، كنحطهم بالسفلي ا بي سي. دابا اش غادي نحتاج باش باش نبني لا فورمول ديالي؟ غادي نحتاج ا اي بي، غادي نبنيها هي الاولى. غادي نكومبيني ا و بي، نكومبينيهم بهاد لو سامبول ديال اي، وما عندي الحق نزيد لو سامبول اي حتى ليطاج اللي من بعد. دونك ا اي بي. مزيان، دابا ملي عندي ا اي بي غادي خصني نزيد هاد ا اي بي، نزيد عليها اي، هاد اي هادي نزيد اي سي. دونك سي غادي خصني نطلعها بعدا لنفس ليطاج مع هادي باش من بعد نقدر نجمعهم، باش غنجمعهم بهاد لو اي هذا. دونك كتولي عندي هادي ا اي بي، هي نزيد نكومبينيها مع سي واحد لو سامبول اي. ها هو. مزيان، نجي هنايا نطيح المصحح لي زيطاج اللي خدمت بهم. الاولاني ديما اف 0 اف 1 اف 2. هذه هي لا هوتور 2. مزيان، ندوزو عاوتاني اللي من بعد، ندوزو لا سيتيام. هاهي سيتيام نكتبها. عندك ا ايكيفالون ا بي ايكيفالون ا سي امبليك سي. هادي واش سي اون فالور، سي اون فورمول بروبوزيسيونيل ولا لا؟ هنا عندي البارونتيز محلول وهنا عندي مسدود، والباقي كلشي لوجيك، حتى حاجه ما عربزناها هنا درنا شي حاجه اللي امبوسيبل. دونك سي اون فاريابل بروبوزيسيونيل. غادي تكتبو هنايا. دونك هادي تكتبو سي اون فاريابل بروبوزيسيونيل. صافي، هادشي اللي كاين. من بعد تكتبو لا لونغور شحال كتحسبو لو نومبر دو كاركتير اللي عندك ولا دو سامبول ابار لي بارونتيز. ما تحسبش غير لي بارونتيز، حسب لي زوطخ سامبول. عندي ا بي و ليكيفالونس بي هادي وهادي وهادي. دونك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة. دونك لا لونغور إل فو 7. ندوزو لا هوتور. لا هوتور إل فو كومبيان؟ غادي عاوتاني ندوزو للعبة ديال البني. شحال عندي من فاريابل بروبوزيسيونيل؟ عندي ا، عندي بي و سي. نحطهم شوية لتحت ا بي اي سي. اش غادي نحتاج باش نبني لا فورمول ديالي؟ غادي نحتاج ا ايكيفالون ا بي. نحتاج هادشي بعدا اللي داخل لي هاد البارونتيز، نبنيه شوية بشوية. نبني بعدا ا ايكيفالون ا بي. غادي نشد ا نكومبينيها مع بي بواحد ليكيفالونس، ولكن امتى كنزيد هاد ليكيفالونس؟ في ليطاج سويفون. مزيان، و سي نزيد نطلعها عندهم، نطلعها ليطاج سويفون باش نكومبيني هاد الطرف هذا، يعني نكومبينيها مع هادي بهاد ليكيفالونس هادي. مزيان، داكشي علاش طلعت هاد السي لهاد ليطاج. دونك غتولي عندي ا ايكيفالون ا بي ايكيفالون ا سي. مزيان، هنا بنيت دابا هادشي اللي داخل هاد البارونتيز، هادشي اللي داخل هاد البارونتيز بنيتو. دابا غيخصني هادي امبليك سي. اش غادي ندير لسي؟ غادي نطلعها لنفس ليطاج في هادي. ها هي ملي طلعتها دابا نقدر نكومبينيهم بهاد لامبليكاسيون هادي. دونك غادي نطلعهم من ليطاج سويفون وندير لامبليكاسيون ا ايكيفالون بي ايكيفالون سي امبليك سي. مزيان، نجي هنا ليطاج الاولاني هو اف 0، الثاني اف 1، الرابع اف 3. دونك هذه هي لا لونغور، هي لا هوتور سمحلي، هي 3. مزيان، دوز ل8. بون 8 عاوتاني، هاهي 8
نحاول نجرب عليهم. دونك هادي راها باش كنشوفو كنلاحظو بلي هنا حلينا بارونتيز وهنا سديناه مزيان، كلشي مزيان مكاينش حاجة إيلوجيك. دونك سي اون فاريابل بروبوزيسيونيل كتبوها هنا مزيان. ابخي عندك لا لونغور شحال، لا لونغور هو لو نومبر دو سامبول ابار لي بارونتيز. عندك واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة. لا هوتور نبنيو عاوتاني شحال عندك من فاريابل بروبوزيسيونيل، عندك ا عندك بي وعندك سي. شي اللي عندك ا بي سي. شوف هادشي داخل داير هاد لي بارونتيز، نصيب بي امبليك سي. باش نصيبها غادي نكومبيني بي مع سي بأون امبليكاسيون، هاديك لامبليكاسيون كنزيدها في ليطاج سويفون بي امبليك سي. مزيان. دابا غادي هادي ملي صيبتها نشدها نجمعها مع هاد ا بهاد لو سامبول اي. دونك نطلع ا لو ميم ايطاج اللي فيه هادي باش من بعد في ليطاج سويفون نقدر نجمعهم ا اي بي امبليك سي. مزيان. دابا ملي صيبت هادشي كامل غادي خصني نجمعو مع هاد مع ا بأون امبليكاسيون. مزيان. دونك ا غادي خصني نطلعها، نقدر حيت ا عندي في السفلي نقدر نطلعها حتى لدوزيام ايطاج، نحطها هنايا ا. ملي ولاو عندي بجوج في لو ميم ايطاج نقدر نكومبينيهم بلو سامبول امبليكاسيون من بعد في ليطاج سويفون. دونك تولي عندي ا فوالا هادي كاملة امبليك ا. مزيان. ونجي هنايا ونسمي لي زيطاج ديالنا، الاولاني ديما اف زيرو اف ان اف دو اف تخوا. دونك لا هوتور ديال هاد لا فورمول هادي هي 3. إلا جينا ندير واحد لا رومارك، ديما كتكون عندك لا هوتور إلي انفيريور و إيغال لا لونغور. معرفتش واش انفيريور و إيغال ولا انفيريور ستريكتومون، يمكن انفيريور وكاع. المهم مالينا، المهم كتكون صغار منها صغار. شي من بعد نطرقو ليه من بعد ان شاء الله. بون دابا غادي نخدمو الثامنة، لا الثامنة هي اللي خدمنا دابا غنخدمو لا التاسعة طويلة شوية. دونك انا جو بروبوز نخليو هاد التاسعة والعاشرة الفيديو الجاي.